على حسب تصريح الصحفي أشرف بالمدن وبالأدلة المعتمدة من الدولة الإسبانية، على أن الحولي واللي من فصيلة المارينوس والمدعم من طرف الدولة تقام على الحكومة ما بين 100 درهم حتى ل 400 درهم، وكيبيعوه للمواطن المسكين والفقير ب 3000 درهم. بينو مقام عليهم 100 درهم. وثائق راه معتمدة من طرف الدولة الاسبانية، ويكذبوني اللي عندهم الوجه علاش يكذبوني. وكيتحدى الحكومة باش تكذب هضرته وتبرهن العكس للمواطنين. وكيحذر المغاربة على ان فصيلة الكبش المغربي غادي تنقرض وغادي يبدلوه بالاكباش الاسبانية، كيف ما وقع الى الدلاح الاخضر واللي انقرض من المغرب هذه مده وتبدل بالدلاح الامريكي المخطط. والسبب لان الاكباش الاسبانية من نوع المارينوس كتستهلك 3 كيلو ديال العلف في اليوم، عوض الاكباش المغربية اللي كيوصل الاستهلاك ديالها حتى ل 10 كيلو في اليوم من العلف. ميرينوس vamos داي واحد كيدخل لجيب واحد. هادي خليني ساكت.